يا ابوي نزلنا المدينة بس كنا احصل كار. خرب، ولك واحد يمي. يا محمد كار، تعال ابلع يا علي الفحل، ابلع knock finish. شنو هاي؟ هذا ديلوت. تعال ابلع يا علي. خرب يومي، والله قوي بالكار. ابلع knock finish. فاسيلي ما يلحقني. عندك روزا وواحد بشلي. تعالوا لك على من باش. ابلع damage باش لك. ابلع حبيبي حسين، تعال ابلع knock finish. لا تبش بعد يا قلبي. هذا صاحب حسين يمي، عنده اوزي. تعال باش لك، ابلع. شنو هاي؟ حسين نفسه هذا نزل مرة ثانية وفنشته. ها صاحب حسين، تعال لك ابلع damage، ابلع يا علي الفحل. درنقه، لا تبشوا له بعد يا اخوان. ولك هذا مكمبر بالغرفة. شو؟ تعال اطلع. ما يطلع، مكمبر. خلي يود سلاحي. ولك بشلي، تعال ابلع يا علي الفحل. مرجله، عنده UMP وانا جروزه وقتلته. طبعا واحد مكمبر، اخير واحد، اذا اصكه بهاي ال nade صعدوا المقطع explore. حلو، explore يا الربع.